طالب قد عم يعطوا يعني بعد الوقفة كلها بالشمس قد عم رابطتين. رابطتين عم يعطوا، يعني غير رابطتين ما بيعطوا. لا حول ولا قوة إلا بالله. طوابير الدم عند الأفران، ما بس عند الأفران. وين صرنا؟ هيك. يعني ناس ما بعرف خربت الدنيا، الدولة خربت الدنيا. ناصب. طوابير الذل. يا الله، بدنا نغير المحطة إن شاء الله. هيك كله بنزين. ابنه فرج، ابنه فرج، ايه كله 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 بنزين. لك لك لك. حدا بده يعبي اي ساعة بيخلص. حط فورية قال لك فكرونا عم نعمل روبورتاج. اي ساعة بيخلص اذا حدا بده يعبي مثلا. بعدين هيدا. ابدا. الله اكبر. هذوليك عادي، هذول مدعومين، هذول كل هذول اللي جوا هذول خلصوا يعني. كله مدعوم. هذا بده يوقف في شيء 1000 متر بين الطرمبة والاخر سيارة. الله اكبر، كل هيدا للبنزين. هيك هيك. يعني اخر سيارة اي ساعة بتخلص؟ هيدا اذا لحق. هذا قانوني. هلا وين المشكلة؟ اللي بيجوا بيعبي غير قانوني، لك العالم. ايه يعني محسوبيات. هيك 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 هسه وصلنا على المحطة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، كأننا ماشيين. يا الله يا الله، هي ببيتوا السيارة، ببيتوا السيارة وبكره هي المحطة هون. هون المحطة حتى ما عم تعبي بكره، يعني بيعبوا لهم. بكره عاد صاحب المحطة بيقول لهم نبعث. ونحن اللي معبينا اليوم الحمد لله، رحنا على الفاضي وجينا على الفاضي. سبحان الله. بده يعمل مجزرة تيعبي بنزين. حسبي الله ونعم الوكيل. ان شاء الله بس ننزل على الساحل ساعتها بيروح ينام.